الزوج ديالي هرب، حيتاش علاش؟ ما بقاش قاد على المصاريف ديال الحياه، ما بقاش قاد لما يخلص لي الكرا ولا الماء والضو ولا يصرف على الولد ولا يشري لي couche ولا يتقدى ليا بطاطا ب 10 دراهم، ما يمكنش. قال لي السلام عليكم بنت الناس، انا راه هذا هو مجهودي. اغلبية الشباب ما بغاوش يتزوجوا. فين يتزوج؟ يتقمط، يمشي للحبس، كلشي غالي وغيتزوج. باش غيتزوج؟ غيشري بصله ب 10 دراهم، غيدير لهم التقليه بالقزبور، ما يمكنش. هادشي راه بزاف. الحل خصو يكون، رانا مازال كنقولها وكنعاودها، رئيس الحكومة السي اخنوش، دير الحل للشعب ديالك، راه حنا معاك. ما ديرش الحل، راه اللي هضره كل واحد وفمو عنده يقول به اللي بغى. واش من حالتنا اخنوش؟ راك من نهار اللي دخلتي لحياتنا وانت مكرفس علينا. حنا بلادنا كنبغيوها وتنغيروا عليها وتنحماقوا على ملكنا، ولكن هاد السي اخنوش اللي دابا راه غادي كيقول لك غادي يربي المغاربه، راه ماشي كتربينا اخنوش، راه والله ما كتربينا، راك تتنتقم. وهذا الانتقام راه ماشي غادي للصالح الخير، هذا الانتقام غادي غير للشر. شنو؟